حب السلام عليكم. الصاعد على المايك حقاق زعيم ومعكم فرقة السكارة. جابون الاولاد حكم لهم بس رابط اللي هو عالم جكسبير وابو درع كبير النجف. حبي ابو درع قابل بي انا حكم الحقاقي. العب قابل بيك وانا عداوة وياك، يصير هذا طيز. تمام حياتي. عالم جكسبير قابل بي. ايه حبيبي، قابل بيك حكم ومحايد احساس. كفو عليك يا روحي. حبيبي قابل بي ابو درع. ابا انا قابل بيك وعداوة وياك، قد ذكرت يعني حبي. كفو يا عمري كفو. هذا القبول مال الابطال يشمل المقابل. حب عالم جكسبير، طاحت عليك النقطة الأولى، خصمك ومبارزك أبو درع كبير النجف، السبب هو تأخرت بالدليل ما جبته، قابل بيها؟ ايه روح الطرح بين على احساس. قلب الولد. هو شنو الطريح؟ ابن ام العيره، هو شنو الطريح؟ كبير عير بامك. ابو درع، ابو درع اكتب نقطة حق الله، الولد تأخر بالدليل دقيقتين ما جابه. هسه النتيجة 1-0. طبعا واحد لابو درع كبير النجف ولا صفر هذا عالم جكسبير. عالم جكسبير، نزلت عليك النقطة الثانية لصالح خصمك ومبارزك ابو درع، قابل بها حبيبي؟ طرح حبي. حب شنو طرح؟ الولد خذاها بزوده، قابل بها ولا لا؟ ايه طرح. شنو هو الطرح؟ الولد خذاها بزوده، قول قابل بها. ايه. تمام حبيبي، النتيجة 2-0. عير بامك كبير، ابن بلعت العير، عير بامك كبير. اثنين لصالح ابو درع وعالم جكسبير صفر يا شباب. حب السلام عليكم. الصاعد على الماي شقاق زعيم ومؤسس فرقة السكارة. جابون الاولاد حكم لهم بس ربط اللي هو ابو درع كبير النجف والولد عالم جكسبير مثل خربيط. طاحت عليه النقطة الأولى وقبل بيها، والثانية قبل بيها، والثالثة طاحت عليه ونزل من الاتصال شرد يا شباب. وتم خضوع وركوع الفرق الجربوع عالم جكسبير 3 ملص من الرقبة، لا خوف ولا رحمة، على يد ابو درع كبير النجف. قبول وقانون وبصمات شد موجودة وبشهود الولد مزعج بن الكوت. حب مزعج تشهد. حبيبي تحكيمك حق الله كفو. كفو عليك حبيبي اكتم. حب ابو درع عندك شيء تقوله؟ ايه حباك اللي عندك بالفطاحل ما عندك بيك حرام طيز امك الحاط بين شان لعين فرقة اليهود وديوس امك عليك فرقة تزوير، انت مطلوب الزبالة. لا العيون ربعي. حبيبي كفو بزود.